المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحمد الله إليكم الذي جمعنا بكم في هذا المجلس المبارك في هذه الليلة الطيبة، وأسأله سبحانه أن يجمعنا بكم دائما وأبدا على طاعته، إن ربي على كل شيء قدير. ثم أشكر لكم أيها الحضور الكريم هذا الجمع المبارك وهذا الحضور والإنصات، وهذا هو العمل الباقي الذي يبقى للعبد يوم القيامة، مجالس الذكر والعلم والفضل والخير. ثم أرفع الشكر والتقدير لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد على إطلاقه لهذه الندوات المباركة، ندوات الأمن الفكري في منطقة عسير وفي كافة المناطق في المملكة. وهذه الندوات تقام ويلقيها أصحاب الفضيلة الدعاة المعتمدين بالمنطقة، ويعلق عليها جميعا صاحب المعالي الدكتور جبريل البصيلي، عضو هيئة كبار العلماء وعضو الإفتاء بالمنطقة. وتستمر هذه الندوات ونطلقها في هذه الليلة وفي هذه الدقائق المباركة من هذا الجامع، من هذا الصرح العظيم، جامع الراجحي بمدينة أبها، لتنطلق على بركات الله سبحانه وتعالى. ثم نشكر صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير على موافقته الكريمة على انطلاق هذه الندوات التي تعني بالأمن الفكري، وما أحوجنا جميعا لمسائل الأمن الفكري ودروسه ومحاضراته. عنوان هذه الندوة كما تقدم به الشيخ إمام المسجد وفقه الله: منهج أهل السنة والجماعة في السمع والطاعة. أجمع أهل السنة والجماعة على وجوب طاعة ولاة الأمر، وأنها ديانة نتعبد الله عز وجل بها، طاعتهم في المنشط والمكره، طاعتهم في العسر واليسر، طاعتهم في الواجبات والمباحات والأعراف والعادات ما لم تخالف النصوص الشرعية، والأدلة على ذلك كثيرة، ولست بصدد سردها جميعا أو تفصيل هذه المسألة الكبيرة العظيمة من أصول الشرع، وإنما إشارات ومقدمة لمعالي الشيخ نقدمها بين يديه ليتفضل مشكورا بالتعليق عليها وإجابة الأسئلة والاستفسارات حولها. الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فطاعة الله عز وجل واجبة، طاعة النبي صلى الله عليه وسلم واجبة فرض، كذلك طاعة الأمراء فطاعتهم من طاعة الله عز وجل. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن يعصني فقد عصى الله، ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعص الأمير فقد عصاني. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كذلك في صحيح مسلم: عليكم السمع والطاعة، وإن ولي عليكم عبد حبشي
كأن رأسه زبيبة. الغرض من السمع والطاعة ثمرات عظيمة لا تخفى على شريف علمكم، واجتماع وألفة وأمن سنتطرق إليها في نهاية الدقائق التي سأتحدث فيها. أبو بكر رضي الله عنه عندما تولى يقول: أطيعوني ما أطعت الله فيكم، فإذا عصيته فلا طاعة لي عليكم. إذن الطاعة بالمعروف، نطيع الله عز وجل، نطيع نبيه صلى الله عليه وسلم، نطيع من ولاه الله عز وجل أمرنا. ولي الأمر في كل بلد وفي كل قطر يتولى بموجب بيعة، والبيعة لها قسمان: بيعة الانعقاد وبيعة العامة. فأما بيعة الانعقاد فهي بيد أهل الحل والعقد من الناس، فإذا تقدموا بمبايعة ولي الأمر ثبتت له البيعة وجوبا. البيعة الثانية بيعة العامة، بقية الناس يبايعون، ولا يشترط في البيعة أن يبايع كل شخص بمفرده وعلى حدة، فإذا بايع أهل الحل والربط وأهل الحل والعقد وجبت البيعة ووجبت الطاعة. فتولى ولي الأمر بهذه الطريقة. في المقابل لا يجوز لأحد من الناس أن يخرج عن هذه الجماعة. اجتمع الناس على طاعة ولي أمرهم فأصبحت في عنقهم بيعة، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة لا تسأل عنهم، أي أنهم من الهالكين، كما في حديث فضالة بن عبيد رضي الله عنه: ثلاثة لا تسأل عنهم: خارج عن الجماعة، هذا هالك، خارج عن الجماعة، وعاص لإمامه، ومن يموت عاصيا. رواه أحمد في سننه والحاكم في مستدركه. أمر عظيم ليس بالهين مسألة الشذوذ عن الجماعة والخروج عنها، فإن الجماعة رحمة وإن الفرقة عذاب، كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. ويقول الإمام أحمد رحمه الله: لو علمت أن لي دعوة مستجابة لصرفتها لولي الأمر. انظر حب الاجتماع وعدم الفرقة والنظرة البعيدة، ليست الدعوة لنفسي أدعو بها لمصالح الخاصة، لا. يقول هذا الإمام الجهبذ الكبير: لو علمت أن هناك دعوة واحدة فقط لي والدعوة مستجابة لصرفتها لولي الأمر. لماذا؟ لما يعلمه رحمه الله من الخيرات العظيمة التي ستتحقق في الاجتماع، وعكسها لا تتحقق في الافتراق. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: عليكم بالسمع والطاعة ولو ولي عليكم عبد أسود مجدع. فعليكم بالسمع والطاعة. لماذا صرح بها صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع ومن على منبر عرفة إلا لأهمية هذا الأمر العظيم؟ ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: فمن أراد منكم بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. الشيطان مع الواحد، من الاثنين أبعد، وهكذا قس على ذلك. ويقول المولى سبحانه وتعالى في الأمر بالجماعة والاجتماع ووحدة الصف والكلمة،
يقول سبحانه: يا أيها واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. يا أحبابي، والله لولا محمد صلى الله عليه وسلم لكنا حطبا لجهنم، لكن الله عز وجل أنقذ هذه البشرية وأنقذ هذه الأمة المحمدية بنبينا صلوات ربي وسلامه عليه، فأخرجنا الله عز وجل به من الظلمات إلى النور. ليس عقلك وليس فكرك وذكاؤك الذي أدخلك في هذا الدين، لكنها هداية الله عز وجل لك. هناك من هو أكبر منك تفكيرا وعقلا وصنع الطائرات والسيارات والآلات والأجهزة الذكية، لكنه لم يهتدي لدين الإسلام، لكنه يعبد غير الله، يعبد الشجر والحجر والشمس والقمر وغيرها، وأنت هداك الله عز وجل لدين الإسلام، فاحمد الله عز وجل على هذه الهداية، واحمد الله عز وجل على هذه النعمة، واحمد الله عز وجل على ما أنت فيه. ثم ذكر أهل العلم رحمهم الله أن الإمامة تؤول بثلاثة أمور، تؤول هذه الإمامة بثلاثة أمور: بترشيح واختيار أهل الحل والعقد مثل ما ذكرنا، ومثل ما حصل في بيعة أبو بكر رضي الله عنه، فكان له بيعتان، بيعة خاصة وبيعة عامة، فالخاصة في سقيفة بني ساعدة والعامة من على المنبر، فبايعه الناس جميعا، ثم قال مقولة المشهورة: أطيعوني ما أطعت الله فيكم. ثانيا ولاية العهد، إذا أوصى الخليفة أو أوصى إمام المسلمين بولاية العهد لشخص بعده فقد وجبت عليك البيعة ووجب عليك السمع والطاعة، كما استخلف عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ثالثا إذا حصل هذا الأمر بالغلبة والقهر، وسيعلق على مفرداتها معالي الشيخ بإذن الله. ثم ما نسمعه اليوم من دعوات محرضة ودعوات مضللة لتفريق صف الأمة الإسلامية، لا بد أن نكون على حذر عظيم وتنبه كبير لمثل هذا. وإن كان هذا يحصل في مجالسنا الخاصة، تجد فلان يتكلم سواء في مشاريع أو في غيرها أو في أثره إلى آخره، فعليك كمسلم وطائع لله عز وجل أن تنصح، فالمؤمنون نصحا والمنافقون غششا، لأن هذه الكلمة إذا تركتها تمر، فإنها تنتقل أيضا على مستوى الأسرة الصغيرة في داخل البيت، فتجد وتسمع من الأولاد ومن البنات في الجلسة الخفيفة في داخل البيت من يتكلم. لو سكت فأنت تربي الأسرة على عدم السمع والطاعة، وأنت تربي الأسرة على أمور ليست بمحمودة، وأنت لا تدري ولا تشعر، لكنك دائما وأبدا تكون قويا ناصحا آمرا بالمعروف، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ما هي ثمرات السمع والطاعة؟ إذا حصل هذا وعلم هذا، فهل للسمع والطاعة ثمرات؟ نعم، ثمرات كثيرة جدا، لكن نذكر منها أولا استتباب الأمن. لولا الأمن ما اجتمعنا في هذا المسجد في هذه الليلة، لولا الأمن ما تركنا أهلنا في البيوت ونحن الآن آمنون عليهم. فمن أعظم النعم ومن أعظم الثمرات التي تحصل بالسمع والطاعة لولاة أمرنا حفظهم الله استتباب الأمن. الله عز وجل يقول:
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ركن الأمن الأعظم هو الإيمان، فإذا تحقق الإيمان في القلوب وفي الصدور تحقق الأمن بإذن الله في الأوطان وفي كل مكان بتحقق هذا الإيمان العظيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، ما هي الثمرة؟ ما هي النتيجة؟ أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ثانيا التفرغ للبناء والتنمية. إذا حصل الأمن وحصل الاستتباب وحصلت الجماعة ونبذت الفرقة فإن الأمة الإسلامية وإن الوطن يتفرغ للبناء ويتفرغ للتنمية ويتفرغ للعلم، وتتفرغ الجامعات لما هي له لتقوم بدورها، وتتفرغ المساجد لتقوم بدورها إلى آخره. لماذا؟ لأنه تحقق هذا الأمر العظيم، الاجتماع، عدم الفرقة، طاعة ولي الأمر، فتحققت مثل كل هذا. من الثمرات شكر الله عز وجل، فإذا استقر العبد آمنا في بيته وفي سربه، لا نقول يجد قوته وقوت ليلته، بالعكس يجد ولله الحمد قوت أسبوعه وقوت شهره وقوت حوله. تخيل في عصر الآباء والأجداد وغيرهم ما يجد قوت يومه، فإذا أمسى يفكر من أين يأتي قوت غد. لكن اليوم ولله الحمد قوت الأسبوع موجود، وقوت الشهر موجود، وقوت الحول موجود، والخير موجود. وما تحقق هذا إلا بوجود الأمن الذي نعيشه، فنحمد الله عز وجل ونشكره عليه. دائما يا عبد الله اجعل لسانك رطب بشكره سبحانه وتعالى، دائما قل الحمد لله الحمد لله الحمد لله. احمد الله عز وجل على القليل والله عز وجل يأتي بالكثير، ولئن شكرتم لأزيدنكم. دائما عود لسانك على حمد الله وعلى شكره. البعض يقيد الحمد والشكر بنعمة واحدة اسمها نعمة المال، فإذا أتت الدراهم قال الحمد لله، ما فيه مال ما يحمد ولا يشكر. لا، نحمد الله على كل شيء. احمد الله على الصحة أولا، لولا الصحة ما استطعت أن تأتي لهذا المسجد في هذه الليلة على قدميك تمشي من غير قائد يقودك ومن غير أحد يحملك، فأنت في صحة وفي عافية. النعم التي أعطاك الله عز وجل في بدنك تستحق الشكر له سبحانه وتعالى. يقول ابن الجوزي رحمه الله يتنفس العبد في اليوم والليلة 24,000 نفس. من يقدر منا أن يحمد الله ويشكره في اليوم والليلة 24,000 مرة فقط على نعمة النفس؟ لأن هناك الآن في العنايات المركزة وفي الإنعاش من لا يستطيع أن يتنفس مثلك يا عبد الله الآن، بل على الأجهزة، ويتنفس صناعيا، وأنت الآن تتنفس طبيعيا، فقل الحمد لله على ذلك. قصة لطيفة، رجل كبير في السن تجاوز 70 ذهب إلى المستشفى، فقال له الطبيب تحتاج إلى عملية عاجلة لسحب المياه البيضاء الموجودة في العين، وهذه فاتورة بالتكلفة، يكلفك هذا مبلغ وقدره. فبكى هذا الشيخ الكبير، فقال له الطبيب إن كنت تبكي لأنها غالية خفضنا. قال لا والله. قال وإن كان ما عندك مال قصدنا. قال لا والله. قال على ماذا تبكي؟ قال أبكي أن الله أنعم علي بنعمة البصر 70 سنة وما أعطاني فاتورة، بدون فاتورة، وأنت من أول جلسة جلستها بين يديك سلمتني الفاتورة، فأنا أتحسر على 70 عام مرت ما شكرت الله عز وجل ولا حمدته على هذه النعمة العظيمة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. يكون الشكر بالصلاة،
ويكون الشكر بالسجود، ويكون الشكر باللسان. النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي طوال الليل، فتقول عائشة: يا رسول الله، ألم يغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: يا عائشة، أفلا أكون عبدا شكورا؟ فشكر الله بالصلاة. ويكون شكر الله بالصوم، كما هي السنة في صيام يوم عاشوراء، شكرا لله عز وجل أن نجى الله موسى ومن معه من فرعون وقومه. ويكون الشكر لله عز وجل بالسجود، فإذا بلغك نعمة أو وظيفة أو ولد أو خير فتخر ساجدا لله. سجد النبي صلى الله عليه وسلم شكرا لله عندما أخبره جبريل عليه السلام أن الله عز وجل جعل مكافأة من يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أن الله يصلي عليه 10 مرات، فسجد النبي صلى الله عليه وسلم شكرا لله. وسجد أبو بكر شكرا لله عندما بلغه مقتل مسيلمة الكذاب، وسجد علي رضي الله عنه شكرا لله عندما بلغه مقتل الخارجي ابن الثدية، وهكذا. فتشكر الله عز وجل دائما وأبدا. والله وبكل صراحة وحقيقة لا يوجد بلد يحكم الكتاب والسنة مثل هذا البلد، فاحمد الله عز وجل لك أو عليك يحكم الكتاب والسنة ويرعى الحرمين الشريفين، فنحمد الله عز وجل يا إخواني على هذه النعم. غير هذا البلد لن يستطيع أن ينظم فقط الحج في 5 أو 7 أيام 3 ملايين مسلم في مكان واحد ضيق، ويتنقلون بسهولة وسلاسة ويحجون ويعودون إلى أهلهم سالمين غانمين. فماذا نريد بعد هذه النعم إلا أن نقيدها بشكر الله عز وجل وبحمده سبحانه وتعالى عليها. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجمعنا دائما وأبدا على طاعته، وأن يفقهنا في الدين، وأن يزيدنا علما يا رب العالمين. أسأله سبحانه أن يحفظ هذه البلاد المباركة وعموم بلاد المسلمين. أسأل الله عز وجل أن يحفظ جنودنا المرابطين على الحدود. قولوا آمين. أسأل الله أن يحفظ جنودنا المرابطين على الحدود، فهم يا إخواني يجوعون لنشبع، ويعطشون لنروى، ويسهرون لننام، ويموتون لنحيا. فلهم علينا واجب الدعاء أن ندعو الله عز وجل لهم بالثبات، وأن ندعو الله عز وجل لهم بالنصر والتمكين. أسأل الله أن يجمعنا دائما وأبدا على طاعته، إن ربي على كل شيء قدير. وأحيل الميكروفون لمعالي الشيخ الدكتور جبريل ليتفضل مشكورا مأجورا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء. بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. وبعد، شكر الله جل وعلا، فالشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية ممثلة في فرعها في هذه المنطقة على الجهود المبذولة لرعاية بيوت الله جل وعلا، وإقامة دروس العلم وحلق القرآن والخطابة والإمامة والمواعظ، فشكر الله لهم وأجزل ثوابهم. وهم في هذا يقومون بواجب شرعي، ومقدم الواجب يشكر. وما قد سمع وأشيع من كلمة يقال فيها لا شكر على واجب، هذه ليست دقيقة، بل من يفعل الواجب ويقوم به ويؤدي الأمانة فيشكر، شكره عظيم، يشكر من قبل الناس بحسب ما يقتضيه الحال، ويشكر عند الله جل وعلا كما هو بين في الكتاب وفي السنة. وهذه الوزارة كغيرها من الوزارات تستمد توجيهاتها
التعليمات من القيادة الرشيدة مقام خادم الحرمين الشريفين ولي عهده. فالولاية الشرعية، وهذا أيضا مناسب لموضوعنا، الولايات الجزئية تستمد قوتها ومعنويتها ومسؤوليتها وحقوقها، وكذا أيضا تعرف واجباتها، كل ذلك استمدادا من الولاية العامة. والولاية العامة هي خلافة ونيابة عن الله جل وعلا في الأرض. الولاية الشرعية هي نيابة عن الله تبارك وتعالى، ولهذا أهل العلم يقولون الإمام نائب عن الله في استيفاء حقوق الله، حقوق البشر التي للناس هم يقومون بطلبها، ولذلك يوقف تحصيلها على طلب صاحبها. فإذا عفى صاحبها مثلا أو تنازل أو رضي أو سكت أو نحو ذلك، حق الله جل وعلا في الدنيا يستوفيه الإمام في المصالح العامة والحقوق العامة والواجبات العامة والحدود والتعزيرات، هذه للإمام يستوفيها عن الله جل وعلا، ولهذا ما يكون فيها عفو. هذا مما يحقق أو من الأدلة التي تحقق أن الإمام وأن ولي الأمر نائب عن الله جل وعلا. ولهذا أهل العلم يعرفون الولاية في الإسلام أو الإمامة أو الإمارة كلها صحيحة، هذه الألفاظ بمعانيها، يعرفونها بأنها حراسة للدين وسياسة للدنيا. الولاية الشرعية ولاية المسلمين، سواء كانت الولاية العامة المعهودة في صدر أو في العصر المتقدمة، أم كانت الولايات في هذا العصر، فإن ولي كل قطر وكل بلد وليه الذي له الولاية العامة فيه السيادة المطلقة، طبعا المستمدة من ولاية الله جل وعلا، هو ولي أمر وهو إمام، يعطى حقوق الإمام الأعظم. فيما لو كانت بلدان المسلمين تحت ولاية واحدة، فهكذا إذا تجزأت كما هو الحال في هذا العصر، فكل ولي أمر في بلد له الحقوق العامة التي للإمام الأعظم. هكذا نص أهل العلم من أزمنة متقدمة، من عهد الإمام أحمد بل ومن قبله، وهكذا من بعده إلى يومك هذا. فيعرف أهل العلم الولاية في الإسلام بأنها حراسة للدين، حفظ للدين بمعالمه، سننه، التوحيد، السنن، الإيمان، الشرائع، الصلاة، الزكاة، الحج، الصيام وغير ذلك، الحدود، التعازير، الكفارات، إلى غير ذلك من الحقوق العامة، وكذا الحقوق الخاصة. فكل حق للإنسان ففيه حق لله جل وعلا. فالله تعالى وله الأمر من قبل ومن بعد، وهو الأول الذي ليس قبله شيء، وهو الآخر الذي ليس بعده شيء، وهو الظاهر الذي ليس فوقه شيء، وهو الباطن الذي ليس دونه شيء جل وعلا. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. فما كان من حق للفرد أيا كان ذلك الفرد، أيا كان ذلك الإنسان، ففيه حق لله جل وعلا. وهناك حقوق خالصة لله تعالى. فالإمام يقوم بحراسة الدين، وبلادنا ولله الحمد قائمة بهذا الأمر، ساعية فيه، جادة في ذلك، تبذل جهدها وتستفرغ وسعها، فتأمين بيوت الله جل وعلا بالأئمة وبالخطباء وبالمؤذنين، وكذا الشركات التي تقوم على الصيانة. هذا كمثال، هذا كله
من رعاية وحراسة الدين. هكذا المحافظة على السنن وعلى التوحيد وعلى شعائر الدين. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب، ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. هذه كلها من حراسة الدين. هكذا رعاية الحرمين الشريفين وتأمين السبل وإقامة شعائر الحج. ولهذا ذكر أهل العلم أن من الأمور المنوطة بالإمام الحج والجمعة والجماعة والجهاد، أي حفظ حدود البلاد وصيانتها والدعوة إلى الله جل وعلا. وهذا قائم لله الحمد. فيه وزارة اسمها وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، الفرع يمثلها، كل فرع في المنطقة يمثلها. وهكذا إماتة البدع وقمع البدع وزجر المبتدعين وزجر أهل الشبه والشبه الفكرية ونحو ذلك. ولهذا تعالج، ولهذا أقيمت الدروس وأقيمت المراكز العلمية في الجامعات وفي غيرها مستقلة وتابعة للجامعات لبيان السنة ولبيان التوحيد ولبيان العقيدة الصحيحة ولتدريسها وتعليمها وتنشئة الناشئة عليها ذكورا أو إناثا كما هو معلوم. وكذلك معالجة الشبه التي تنشأ، معالجة البدع، وبعد التعليم وبعد الوعي وبعد التدريس وبعد التفهيم وبعد بيان الحجة وبعد إقامة الحجة وبعد بيان المحجة وبعد دفع الشبه وانتفاء الموانع يأتي دور الزجر، سواء كان تعزيرا أم كان حدودا، سواء أم كان حدا. فهذه كلها من رعاية ولي الأمر وحراسته للدين. وهذا قائم ولله الحمد في بلادنا، فلا نشهد ولله الحمد ولا نرى لا مشاهد ولا استغاثات بغير الله جل وعلا، ولا قبور ولا أضرحة ولا ذبح لغير الله جل وعلا، ولا زيارات شركية ولا استغاثات شركية ونحو ذلك. وهذا ولله الحمد من أعظم ما تقوم به الدولة، ومن أعظم واجبات الإمام أي إمام من أئمة المسلمين، وهو الذي ترعاه هذه البلاد والحمد لله وتحققه. وسياسة الدنيا، العمران، تنظيم الأمور، ترتيب الأحوال، الوسائل الإدارية، الترتيبات الإدارية، الوسائل، المستجدات، الاستفادة من النظم العالمية، ولله الحمد. ونحن نعلم ما كان عليه مجتمعنا قبل أن يسر الله جل وعلا جمعه في هذا الكيان المملكة العربية السعودية تحت هذه الراية لا إله إلا الله محمد رسول الله، وما تبع ذلك ولله الحمد من ظهور شعائر الدين ومن ظهور السنن والتوحيد وانقماع البدع واختفاء الشركيات والمخالفات، وما تبع ذلك ولله الحمد من علوم ومن معارف ومن صحة ومن بيئة ومن بنية تحتية ومن حياة دينية ومدنية ولله الحمد والمنة. فنسأل الله جل وعلا أن يديم علينا النعم وأن يوزعنا شكرها وأن يعيذنا من النقم. هكذا سياسة الدنيا، أي بمعنى تنظيمها ترتيبها. لو تتعطل الآن الإشارة الضوئية التي تنظم المرور لرأيت ماذا يحصل من الأحوال ومن الاضطرابات ومن الأمور، وكم يحتاج إليه من الرجال المرور الذين ينظمون الحال يرتبونه، ماذا من ترتيبات في المدارس، ماذا من ترتيبات في المجامع، في الجوامع، في الأسواق، في غيرها من الأحوال. فهذا ولله الحمد متحقق. فإن هذا المجتمع ولله الحمد في هذه البلاد نعيش ولله الحمد حياة دينية عظيمة مباركة خيرة، الدين فيها محفوظ والسنن والتوحيد، الأعراض فيها مصانة، الدماء فيها محقونة ولله الحمد، الأموال فيها محفوظة، يزجر الذين يعتدون على الأموال وعلى الحقوق سواء كانت خاصة أم عامة، في رعاية للأسواق للموازين، النهي عن تطفيف المكاييل والموازين، ترتيب الصادرات والواردات وغير ذلك، النهي عن الغش التجاري ونحو ذلك من الأحوال. هذه كلها من هذا الباب، كلها ولله الحمد قائمة وحاصلة ومتحققة. السمع والطاعة يكون في الواجبات، ولهذا ولي الأمر من حقه أن يأمر بإقامة الصلاة وينادي لها ويبعث المنادين لها ويبعث القائمين عليها، وهكذا يوجه السعاة في الزكاة
وهكذا صلاة الاستسقاء وغيرها من الشعائر، صلاة العيدين وغير ذلك، وصلاة الجنائز وغير هذه الأمور. كذلك ما يتبع هذه الأحوال إلا من حفظ الحقوق الحقيقة الدينية بعد الأموال، الأعراض كما قلت لكم، العقول. ولا يخفى أن هناك هجمة شرسة على أمن هذه البلاد وعلى استقرارها. هناك هجمة شرسة على عقول أبنائها وبناتها، سواء كان عن طريق المخدرات والمسكرات ونحو ذلك، أم كانت عن طريق إثارة الشبه الفكرية التي تخل بالعقول وتؤثر عليها، والذي يسمى بغسيل الدماغ أو نحو ذلك، أو كلمة من نحو هذه. فهذه في الحقيقة يجب أن يتنبه إليها، ويجب أن يتعاون مع ولاة الأمر. فالسمع والطاعة يقتضي أمورا، السمع والطاعة لولاة الأمر، وهو من أشهر حقوق ولاة الأمر، وتتبعه حقوق منها الدعاء لولاة الأمر بالتسديد وبالتوفيق، وأن يلهمهم الله الرشاد والسداد، وأن يعينهم وأن يوفقهم، وأن يرزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تعينهم على الحق وتذكرهم به. هذا من أوجب الواجبات. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وكان سمعنا حينما طرح الشيخ عن الإمام أحمد أو عن الفضيل بن عياض أو عن غيرهما، وهذا أمر معلوم في السلف، وذلك من الحقيقة من جوامع ومن فضائل الدعاء أن يكون فيه عموم للمسلمين، لا يقتصر الإنسان على نفسه. فالرجل الأعرابي الذي قال اللهم اغفر لي ولمحمد، قيل له حجرت واسعا، وأنتم تعلمون دعوات الأنبياء يدعون لأنفسهم ولوالديهم وللمسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات. انظروا دعوات نوح، دعوات إبراهيم، ودعوات غيرهما عليهم جميعا الصلاة والسلام. فالسلطان ولي الأمر الإمام ينبغي أن يكون حاضرا أثناء دعاء المسلم، في خلواته، في جلواته، في بيته، في مسجده، في مصلاه، في كذا الأزمنة. في هناك أزمنة للدعاء فاضلة ينبغي أن يدعى فيها، وهناك أمكنة وهناك أحوال وهناك أزمنة وهناك أمكنة. على كل حال ستأتي إن شاء الله، وقد مرت والحمد لله، وأنتم من أهل العلم ولله الحمد ناشئون في هذه البلاد على العقيدة الصحيحة وعلى السنن الحية. يبلغ فينا ولله الحمد ما يبلغ فينا الطفل عمر 10 سنين إلا وقد تعلم مهمات دينه وضروريات دينه وأركان دينه، كما هو مشاهد ومحسوس ولله الحمد من بنين وبنات كما هو معلوم. وهذا أمر عظيم، وهذا شيء كبير، وهذا فضل كبير حققه الله جل وعلا على يد هذه الدولة المباركة. نسأل الله جل وعلا أن يعيننا ويعينهم وأن يوفقهم وأن يسددهم. فلما قال الأئمة مثل هذا القول عن الدعاء لما فيه من المصالح العامة، لما فيه من الخيرات الكبيرة، فإن ما يتحقق من خير على يد ولي الأمر ينال عموم المسلمين، بل يتعدى الحقيقة الآن حتى الحدود، يعني الحدود الجغرافية السياسية المعروفة الآن يتعداها الخير، كما أن الشر قد يتعدى. إذا وقعت فتن في بلدان يخشى من انتشارها ومن استمدادها، حتى يخشى أن تمد وأن تمتد إلى غير تلك البلاد. فالمقصود أن صلاح أي بلد من بلدان المسلمين هو إن شاء الله صلاح، وثمرته عائدة لأهله على وجه الخصوص ولعامة المسلمين على وجه العموم. وهذا مشاهد حينما بليت هذه البلاد بما حصل في بعض البلاد المجاورة، حصل لها من التعب وحصل لها من الأحوال مما الله المستعان. صلى الله أن يدفع الشر. فالخير الذي يتحقق على يد ولي الأمر يكون عاما، من هنا تأتي فائدة وثمرة الدعاء له. كما أن العكس بالعكس، الدعاء الضار أيضا يتعدى ضرره ويتعدى ويتنوع، يعني مقابل الدعاء النافع. فلو حصل، ولهذا لا ينبغي لأحد أن يدعو على ولده أو على نفسه أو على أهله أو نحو ذلك. لا تدعوا على أنفسكم ولا على أهليكم ولا على أموالكم إلا بخير، فقد توافق الدعوة
شيئا عند الله جل وعلا. وهكذا إذا كانت أيضا دعوة فيها من الضرر العام وفيها من السوء العام، هذا لا ينبغي ولا يصلح. والمسلم يكون فيه من الحلم ويكون فيه من الأناة. لما كان عليه الصلاة والسلام، وهذا منهجه صلى الله عليه وسلم، لما جاء اليهود إلى النبي عليه الصلاة والسلام يقولون له السام عليك، أي الموت، فهو يقول عليكم ويسكت. فسمعت بعض أمهات المؤمنين، تعرفون حجر النبي صلى الله عليه وسلم قريبة وقريبة من منبره عليه الصلاة والسلام، من مسجده، فسمعت بعض أمهات المؤمنين فقالت وعليكم وكذا وكذا واللعنة إلى آخر ما هو معلوم، فنهاها عليه الصلاة والسلام. فالمسلم حتى لو لحقه شيء من نقص ما، من أحوال ما، من نحو ذلك، من شيء من كذا ولا سيما مع تعدد المسؤوليات ومع توسع الأمور ومع أحوالها ومع كثرة النيابات والنواب، أعني من نائب إلى نائب، كذا إلى كذا إلى كذا. انظر الآن مؤسسة واحدة كم فيها من مسؤوليات متسلسلة ومتنوعة ومتعددة. فحينئذ إذا شيء وقع من النقص أو من القصور الذي له أحواله وله ظروفه وله بعض الأحيان ما قد يقتضيه نحو ذلك، فيكون المسلم راشدا حليما صالحا، صدره سليم وقلبه سليم ولسانه سليم، يقابل مثل هذه الأمور بالدعوة بالهداية، بالدعوة بالخير، بتلمس الأعذار، بتلمس كذا. قال الله تعالى ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ لما حصل ما حصل من مصطح ابن خالة أبي بكر رضي الله عنهما، مصطح مسلم من الصحابة رضي الله عنه، ومن أولي القربى لأبي بكر، ومن فقراء المسلمين، ومن فقراء المهاجرين، وهذا لم يعصمه، وقع في الخطأ، وقع في عرض أم المؤمنين رضي الله عنها، فآلم ذلك أبا بكر رضي الله عنه. وهذا أمر معلوم أن الإنسان يتألم إذا وقع شيء له ولا سيما إذا وقع في العرض. فوجد في نفسه وما قام لا دعا عليه ولا كذا ولا نحو ذلك، ولا غير أنه كان ينفق عليه، فكأنه فقط كف ما كان يوصله، هو ما أوصل له شر، لا، كف بعض ما كان يوصله من خير. فأنزل الله جل وعلا ألا تحبون أن يغفر الله، ولا يأتي إلى آخر الآية ألا تحبون أن يغفر الله لكم. من مقتضيات السمع والطاعة بعد الدعاء النصيحة لولي الأمر، كما ورد في الحديث الصحيح المشهور، وهو من جوامع الكلم، وكله حديثه صلى الله عليه وسلم من جوامع الكلم، إلا أنه في بعض الأحيان يبسط القول عليه الصلاة والسلام، كما أن الحق جل وعلا وليس كمثله شيء، وكلامه ليس مثله كلام البشر، لا الأنبياء ولا الرسل ولا الملائكة ولا الناس أجمعين، ليس كمثله شيء جل وعلا، وهو السميع البصير. في آيات، في صور الآيات قصيرة والألفاظ قليلة لكن المعاني غزيرة، وهذا صفة عامة للقرآن المدني، للقرآن المكي. انظروا قصار الصور وما فيها من اليوم الآخر وبيان الجنة وعظم خلق الله وعظم أمر الله وعظم تقدير الله وكذا وكذا إلى آخره، كما أخبرت عائشة عن ذلك. هذا أمر واضح. والقرآن المدني فيه تفصيل، لأن فيه أحكام، لأن فيه، وهكذا أحاديثه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فالحاصل حديثه الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فما يتعلق بولي الأمر النصيحة له سلامة الصدر وسلامة القلب، وألا ينطوي اللسان على ذكر المثالب والمعايب والتشهير بها ونحو ذلك. فقد قال الشاعر قديما: كلك عورات وللناس ألسن. انظر ما تحبه أنت، انظر أنت في أسرتك يحصل منك ويقع منك ونحو ذلك. هل ترضى أن يشهر بك؟ هل ترضى لأهل بيتك أن تذهب هنا أو هناك وتقول فعل وفعل وترك وصنع وبدع وإلى آخره؟ هل ترضى لولدك؟ هل ترضى حتى لأبيك ومنزلته عالية، ولا لأمك ومنزلتها عالية؟ ما يرضى هذا. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه
ما يحب لنفسه، وكما تدين تدان. أبدا، معادلة. اجعل نفسك مكان الذي أنت تريد أن تنظر حوله أو تحكم عليه أو تتكلم أو تقول أو تفعل أو تقوم فعله أو تقوم قوله أو إلى آخره. اجعل نفسك مكانه، وأنت حينئذ وكفى بنفسك اليوم عليك حسيب. عاقل خصيم نفسه. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فالنصيحة تقتضي سلامة الصدر لهم، تقتضي ألا تنشر المثالب أو الأحوال. الآن في وسائل التواصل جزئية يسيرة تحصل حتى من مع كل أحد وفي كل حال، وحياتنا مليئة بالهنات وبالخطرات وبالكذا والخطلات وإلى آخره، ومباشرة يعني ولو كان قاله من حارس مدرسة ولا من كذا وإلا من عامل بلدية ولا كذا قصر، كلهم لهم حقهم، كلهم لهم. أنا لا ما أضرب بهم إلا نظرا لبعد الشيء لا لتهوين من شأنهم. فحقهم المسلم له حقوقه، وحتى غير المسلم له حقوقه، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم. فإذا ضرب بمثال فإنما لمعنى معتبر. فالمقصود في جزئية معينة يسيرة من حال ما أو من مباشر ما، وإذا بها كأنها حدث ضخم وكأنها أمر عظيم. هذا من النوع من الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. لا، فلنتق الله جل وعلا. وهناك أبواب للأمور وهناك طرق للمعالجات. أوتوا البيوت من أبوابها، أوتوا البيوت من أبوابها. فالحاصل ما تنشر مثل هذه الأمور، هذه الأحوال. الآن يعني الغيبة عظيمة ومحرمة وكبيرة، وإذا كانت في ولاة الأمر كانت أشد خطرا وكانت أشد جرما لما يترتب عليها. أي فعل للفرد، الفرد له حقوقه، لا يستهان بعرضه ولا يستهان بماله ولا بدمه ولا لا حاشا لله، لكن انظر الأثر كيف. لأن الأمور تتعاظم، يعني تعاظم الأمور إما أن يكون في ذواتها وإما أن يكون في آثارها وإما أن يكون في متعلقات أخرى، الوقت ما يتسع. فالآن هنا في الآثار، يعني لو وقع خطأ على فرد، نعم خطأ، وصاحبه مخاطر ومخاصم في الدنيا وفي الأخرى، لكن الخطأ على ولي الأمر، الغيبة في حقه، التنقص من حاله، إشاعة الأحوال، كذا كذا، النمائم، إغار الصدور، هذه أمور خطيرة وأمور شنيعة وأمور بغيضة وأمور ضخمة وأحوال تتفاقم، وهو نوع من الخروج بقدر أو بآخر، وهو ليس من عمل أهل السنة، ولكن الأمور في السر والأمور باللطف، وهناك لها أبواب وهناك لها طرق وهناك لها معالجات. ثم أيضا الأمور بعض الأحيان الله تعالى وجهنا، قال جل وعلا: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. هذا ورد في عهد الصحابة، في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومارسه بعض الصحابة على حسن ظن وعلى حسن نية منهم رضي الله عنهم، وليسوا كلهم في الفقه سواء، حتى الصحابة ليسوا في الفقه سواء. في الصحبة نعم شرف الصحبة واحد ويتفاوت بآثاره وأحواله. فأبو بكر كما تعلمون النبي صلى الله عليه وسلم قال للمتأخرين من الصحابة: لو أنفق أحدكم مثل أحد ما بلغ كف أحدهم، يريد المتقدمين، ولا نصيفه، أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. المقصود أن في الصحابة من يؤلمه ما يقع من حال، إن كان حال الأمن وحال نصرة النبي صلى الله عليه وسلم وانتصار المسلمين معه، وإن كان حال ما تقع من دالة عليهم، وقد وقع لهم مثل ذلك. وتلك الأيام داولها بالناس، قال الله جل وعلا: قال لهم إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس. فإن جاءهم ما يضر تألموا ونشروه. والمجتمع المدني كان فيه شبيه بهذا العصر، فيه الله المستعان المنافقون، والنفاق إذا أطلق في الكتاب وفي السنة فهو عقدي في غالبه، إلا ما خصه الدليل
من أنه عملي، كقوله إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. إذا كانت الخيانة في الجزئيات لا في الكليات، لا في الأصول والكليات، فهي من العمليات، من النفاق العملي. وإلا فالنفاق في لسان الشرع، وذكر المنافقين هو في العقيدة. فالمقصود كان في المجتمع المدني ذلك، ما يخفى عليكم، صور سميت بهذا، سورة براءة سميت الفاضحة، سميت المقشقشة، وسميت الهاتكة، وكذا وكذا، لما تضمنته من كشف أحوال أولئك المندسين في عهده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم فيه غير المسلمين تربصون الدوائر بالمسلمين، ثم فيه فرق من اليهود وغير ذلك. المقصود أن الله جل وعلا علمهم ووجههم، وهو توجيه لنا من باب أولى. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ومن هنا ينبغي الرد لأولي الأمر. وشوف قيدها بكلمة أولي الأمر، قيدها بكلمة أولي الأمر، فهم مطلعون على ما لا يطلع عليه آحادنا، يدركون ما لا يدركه آحادنا، يعلمون ما لا يعلمه آحادنا، بما أعطاهم الله، وبما بسط لهم، وبما كلفهم، وبما أوجب عليهم، وبما مكن لهم. فلا ينبغي الخوض والتخوض في أمور لا ندرك فحواها، ولا ندرك محتواها، ولا ندرك عمقها، ولا مآلاتها، ولا ندرك مآلاتها. المآل ما يؤول إليه الشيء وينتهي إليه الشيء. فالمقصود من النصيحة لهم النصيحة في السر. وكل الآن الحمد لله الترتيبات الإدارية جيدة. هذا الرجل الآن يمثل وزير الشؤون الإسلامية في المنطقة، فإذا ذهب إليه كأنك ذهبت إلى وزير الشؤون الإسلامية. إذا احتجت على شيء فباب معالي وزير الشؤون الإسلامية كمثال فقط، وأنا أضرب مثالا لأنه حاضر عندي، فأيضا بابه مفتوح والوسائل. لكن ما يحذر مما يشاع ويغر الصدور ونحو ذلك. وأنت تعلم أن مثل هذه النبي صلى الله عليه وسلم خرج لبعض أصحابه وقال لا أريد أن أسمع شيئا حتى لا يقع في قلبي أو قال في نفسي على أصحابه. فهكذا لا ينبغي أن مثل ما أفضل الشيخ أن كل جزئية تعلق بولي الأمر العام، هذا ليس صحيحا، لا شرعا ولا عقلا ولا عادة ولا عرفا أبدا. حكم جزئية مطب معين غفل عنه، نسي عنه، أهمل، وقع إهمال. هل على طول كل جزئية يعني ولا الله يقول ولا تزر وازرة وزر أخرى، لكن لها طرق معينة وهكذا. فإذا من النصح لهم التعاون معهم أيضا على البر والتقوى، من السمع والطاعة التعاون معهم، حفظ الأمن وحفظ الناشئة والدفاع عنهم في المجالس. من دفع عن عرض أخيه ماذا دافع الله عنه أو صرف الله عنه النار يوم القيامة. نعم، ولا سيما إذا كان ولاة الأمر، فإن إيحاش النفوس وإغار الصدور عليهم خطير وكبير وعظيم ويؤدي إلى فتن. وأنتم تعلمون أن الله المستعان أن عظيم النار من مستصغر الشرر، أن عظيم النار من مستصغر الشرر. فلا يتهاون في هذا الأمر، تعاون معهم على الأمن وحفظه، على تنفيذ الأوامر، على تنفيذ التعليمات، إن كان في باب الإيجارات، أبواب الشقق الكذا إلى آخره، تعاون معهم. وإلا فما معنى يعني عندما يقع هجوم كبير على هذه البلاد، على شبابها في المخدرات الذي نسمعه مما ييسر الله لرجال المخدرات ولرجال الأمن ولرجال الجمارك، أعانهم الله ووفقهم لكل خير وسددهم وحفظهم وأحاطهم هم وسائر الجند والجيش بالعناية والرعاية منه جل وعلا. فنسمع أشياء ضخمة. طيب لو ما لها سوق ما جلبت هكذا. عدد يعني احنا عندنا شباب، نعم الحمد لله، ثروة طيبة، ثروة عظيمة، وهذه من المنن ومن نعم الله جل وعلا، كنا تحتاج إلى رعاية.
والرعاية تبدأ من الأبوين، وأن يكون قدوة وأن يكون أسوة، الوالدان يعني أب وأم، والمعلم والمعلمة وكذا إلى آخره. المقصود التعاون مع رجال الأمن، وتعاونوا على البر والتقوى. وفي بعض الأحيان أخطاء تشيع وتترسخ من كثرة إشاعتها، وهي خطأ. فالإبلاغ عن المحدث يعني في الأمن، الجانب الفكري، الجانب الأخلاقي، جانب الأعراض، جانب الأموال، جانب كذا، جانب النفوس إلى آخره، هذا من التعاون على البر والتقوى. هذا ليس من التجسس المذموم، ليس منه. أما قال عليه الصلاة والسلام: لعن الله من آوى محدثا، هذا وعيد شديد. طيب، آوى محدثا، الإيواء له عدة أنواع، وله عدة درجات، وله عدة أشكال، وله عدة أحوال. فإن الساكت عن الحق ماذا؟ أما قال الحديث: الساكت عن الحق ماذا؟ شيطان أخرس. نعم، فكثير من الوقائع تقع، الله يعفو عنا، في أحياء مكتظة بالمواطنين، في أحياء مكتظة بالمواطنين. طيب، أين هؤلاء المواطنون؟ أليس هذا الأمن لهم؟ أليس هذا الخير لهم؟ أليس الأمن لا دين ولا دنيا إلا بالأمن وبالأمان وبالاستقرار؟ وأنتم تعلمون أن الحج يشترط له أمن الطريق، والجمعة يشترط لها الأمن، والجماعة يشترط لها الأمن، فكيف غير ذلك؟ فالمقصود أن التعاون معهم. بل أهل العلم يجيبون، يقولون: وعلى أهل الحق وعلى أهل العدل أن ينصروا الإمام على البغاة حتى يقاتلون معه وجوبا، ما هو خيارا، حتى يقاتلوا معه وجوبا، وإذا استنفرتم فانفروا. ولهذا جعل أهل العلم من الواجب العيني أن يستنفر الإمام الرعية، فإذا استنفرتم فانفروا، أول مرة كفائي، الجند والجيش وكذا وكذا. هذا حق كبير. المصالح العامة مناطة بولي الأمر، ومن حقه ومن السمع والطاعة له أن تكون له. لا يجوز الافتيات على ولي الأمر. الآن لو أحد أبناء ابني ولا ابنك زوج أخته، خلينا نأخذ مثال من البيئة، زوج أخته بدون علم أبيه، شرعا لا يصح، لكن خلقا وأدبا أيضا هل يصح؟ ماذا يكون في حق الأب، في نفس الأب؟ الافتيات ما يجوز، تجاوز على المسؤوليات ما يجوز. إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فالافتيات على ولي الأمر في أي أمر والتجاوز عليه ونحو ذلك لا يصح. هذا فيها الأذان، إذن يؤذن وبعد ذلك الشيخ لعله يعرض ما يراه. أسأل الله جل وعلا لي ولكم للمسلمين أجمعين العلم النافع والعمل الصالح والتوفيق والسداد، ونسأله جل وعلا يجعلنا جميعا ممن علم وعمل صالحا، وممن أحسن التوكل على الله والقيام بالشرع. صلى الله جل وعلا أن يوفق ولاة أمرنا لكل خير، وأن يعينهم على كل بر، وأن ينصرهم، وأن يخذل عدوهم، وأن يسددهم ويوفقهم، وأن يجمع الكلمة عليهم وبهم، وأن يصلح بهم البلاد والعباد. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فشكر الله لمعالي الشيخ هذه الدرر وهذه الكلمات وهذه الرسائل التي سمعناها، فقد وضع حفظه الله النقاط على الحروف، فجزاه الله خيرا. بين أيدينا مجموعة كثيرة من الأسئلة، لكننا سنختار منها ما يسعفنا به الوقت، ونبدأ بأولها. يقول: شكر الله لمعاليكم الكريم، ولا يخفى على شريف علمكم ما يعانيه الشباب والحرب الفكرية الموجهة إليهم، فما توجيهكم رعاكم الله للأسرة أولا وللمؤسسات التعليمية والحكومية في التوجيه والإرشاد والتعاون فيما يخدم أمن بلادنا فيما يخص الشباب والفتيات؟ نسأل الله تعالى أن يحفظهم وأن يحفظ البلاد والعباد. الجهود مباركة والأعمال طيبة والحمد لله، وفيه وعي طيب الآن حتى في الأسر، ولا شك أن الرعاية والمحافظة تبدأ من الأسرة ولا شك.
كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو نصرانه أو يمجسانه. مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. فلا شك أن الرعاية تبدأ من الأسرة، تنشئة والتقويم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتني بالصغار، فقال لعمر بن أبي سلمة ربيبه رضي الله عنه ولد أم سلمة أم المؤمنين وقد رأى يده تطيش في الصحفة، قال يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. وقال للحسن أو الحسين كخ كخ أما تعلم أننا لا نأكل الصدقة. وقال لابن عباس يا غلام احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وأخطأك لم يكن ليصيبك. الحاصل حديث عظيم فيه العقيدة، فيه التوكل، فيه بيان القدر، وفيه الشرائع الأخرى أو جملة من الشرائع الأخرى. والحمد لله الآن العناية بالأسر أيضا بالأبوين على مستوى في المدارس، في رعاية الشؤون الإسلامية بالمحاضرات والتوعية، رعاية أيضا الناشئة، إقامة المعالجات الفكرية والمراكز الفكرية في التعليم، إعطاء المعلمين والمعلمات دورات تعليمية وشيء من التأهيل. كل هذا والحمد لله يصب إن شاء الله جل وعلا في مصلحة الناشئ ومصلحة الشباب في الجامعات، مراكز فكرية لهذا العمل ولمعالجة الشبه الفكرية الواردة على الناشئ على الشباب. العناية أيضا بوسائل التواصل في جوانب معينة، سواء كان في تنظيفها من الأفكار المنحرفة بحسب ما يستطاع، أو أيضا في أن يوضع البديل فيها النافع الجيد الذي يراعي العقيدة وعقيدة أهل السنة والجماعة ويراعي القيم والأخلاق ونحو ذلك، كمواقع العلماء ومواقع المراكز العلمية إلى غير ذلك. والجهود إن شاء الله تكون أكثر وأحسن وأكبر بإذن الله. ويجب علينا التعاون جميعا والالتفاف على ولاة الأمر، وكل يعتبر نفسه مسؤولا ويعتبر نفسه راعيا. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رجل راع في أهل بيته، المرأة راعية في بيت زوجها، حتى الخادم راع أيضا، العامل الكذا إلى آخره، وهكذا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالمقصود الحمد لله الأعمال والجهود مباركة ومبذولة، وعلينا الحرص جميعا، وعلينا نحن الآباء والأمهات إدراك المسؤولية وعظم شأنها، والتعاون مع الجهات الأخرى في التعليم وفي غيره. ونسأل الله جل وعلا أن يحفظ. والحقيقة وقل اعملوا فسيرى الله عملكم، والباطل ما يغلب لله الحمد الحق إن شاء الله. إذا أخلص أهل الحق وبذلوا الجهد وتوكلوا على الله وأحسنوا الاستعداد وسألوا الله التوفيق والسداد، فإن شاء الله الباطل لا يغلب الحق، ولا يمكن أن يغلبه أبدا إلا إذا يعني ما كان الحق حقا، أي بمعنى لم تتوفر ولم يوفر أهل الحق الأسباب النافعة والأمور الداعية إلى الخير والجالبة للشر. نعم. يسأل السائل يقول: هل الأفضل الصلاة في المسجد القريب وجماعته قليلة، أم الصلاة في المسجد الأبعد الذي جماعته كثيرة؟ وكذلك من فاتته سنة الفجر، هل يقضيها بعد الصلاة أم بعد الشروق؟ أثابكم الله. مسألة تقارب المساجد الحمد لله هي فيها دلالة ولله الحمد طيبة على عناية الدولة والمجتمع ببيوت الله جل وعلا وبتكثيرها، بنائها وتكثيرها، وهذا أيضا عليه أمر من الشرع. فإذا كان حضور هذا الشخص في المسجد الصغير يكون له آثار عامة نافعة كحضور الجماعة مثلا، وكذا إفادتهم ببعض الأمور، فإن من الناس من جعله الله قدوة يقتدي به الناس حتى ولو لم يتحدث ولو لم يتكلم ولو لم كذا.
فهذا حسن. فإذا كان الأمر يعني وضعه عاديا ولا يؤثر غيابه عن هذا المسجد الصغير، ورغب أن يصلي في المسجد البعيد الأكثر جماعة والبعيد من أجل الخطى ونحو ذلك، فيرجى ولو وازن بين الأمور تارة هنا وتارة هنا حتى يحصل النفع له في البعيد ويحصل النفع له في القريب، لكان هذا والله أعلم أقرب وأولى. أما بالنسبة لسنة الفجر فلا بأس بقضائها بعد أداء الفريضة، ولا سيما إذا كان الإنسان قد يشغل عنها، يقول مثلا أنا أجلها إلى أن يخرج وقت النهي ويشغل عنها بعد ذلك وقد يتركها، لا، فالأولى قضاؤها بعد الفريضة، وهذا الحقيقة أولى من وجوه متعددة، وتأخيرها وإن كان له بعض الوجوه إلا أن تقديمها أرجح وأولى. نعم. أحسن الله إليكم معالي الشيخ، ما حكم تقبيل اليد لبعض مشايخ العلم ومعلم القرآن، ومن هم الذين يجوز تقبيل أياديهم وفقكم الله؟ ما في حرج إن شاء الله، هذا فيه أدب طيب. الوالدين وكذلك الكبار في السن، الأعمام، الأخوال، الكذا، الكبار في السن من الجيران والمعارف. والحقيقة هذه نشأنا على يعني مجتمعنا نشأ على آداب من هذه طيبة الحقيقة. وهكذا المعلم، معلم القرآن والمعلم عموما، وأهل العلم أو طلاب العلم أو نحو ذلك، هذا قد رخص فيه أهل العلم وذكره، وقد حصل مثل ذلك، إلا إذا خشي أن يكون فيه فتنة لمن يحصل له، وهذا بعيد إن شاء الله. لكن إذا كان يحصل فيه فتنة فحينئذ قد يكون الأرجح تركه، وهذا بعيد إن شاء الله جل وعلا. لكن إن قدره مقدر بنظرة معتبرة، نظرة فاحصة جيدة، ما هو مجرد هكذا، وخشي من الافتتان عليه أو به، عليه أو به، عليه يعني يعود إليه هو، وبه أن يفتتن به غيره، فحينئذ يكون ترك ذلك أولى. نعم. أحسن الله إليكم، هل يوجد ولاية للأقلية المسلمة في الدول التي لا تحكم بما أنزل الله وقد اضطرتهم الظروف للعيش في هذه الدول، إما للدراسة أو ما يحصل الآن لإخواننا اللاجئين، وجزاكم الله خير؟ الله المستعان. هو على كل حال فيه مراكز إسلامية، وفيه ارتباط بين الأقليات وبين علماء المسلمين في المملكة وفي غيرها، وفيه عندهم مراكز إسلامية، وعندهم مساجد للخطابة وجوامع، بعضها تشرف عليها المملكة وبعضها تشرف عليه بعض الحكومات الأخرى، وبعضها تشرف عليه جمعيات عندهم أو كذا، وربما يقيمون في المركز بعض من يحل بعض القضايا للمسلمين. وأما القضايا العامة فهي للنظام العام، وهذا يلتزمون به، وهذا يلتزمون به. قد سئل العز بن عبد السلام رحمه الله أنه إذا غلب الله المستعان الكفار على قطر مسلم، فهل يجوز لبعض أحد المسلمين أن يتولى القضاء، السلطة العامة لغير المسلمين؟ البلد مسلم، يعني هو ما هو هذه التي سئل عنها الآن، لكن قد هنا شيء أعمق منها مستدل به عليها. فلو غلب مثلا الكفار على بلد من بلدان المسلمين، كأنه يصير حتى لو أن الأصل البلد مسلم، يصير الأمر والنهي للغالب وهو غير مسلم. فإنه قال يجوز لقضاة المسلمين وهكذا المعلمين وهكذا وهكذا إذا استطاعوا. ومثل قال ابن تيمية والعز بن عبد السلام وابن تيمية وجدا في عصر يوم هجم طبعا هجوم التتار، استمد هم في أواخره، ابن تيمية العز بن عبد السلام قبل ابن تيمية، لكنهم في أواخره، كلاهما أدرك ذلك. فالمقصود فيصيرون المسلمين كأنهم قلة، كأنهم أقلية، كأن الغلبة لغيرهم وإن كان البلد لهم. لا، البلد أصلا مو لهم،
هؤلاء لجأوا إلى تلك البلدان أو ذهبوا لبعض المنافع أو لبعض المصالح كالدراسة كالصحة كالتجارة كالكذا إلى آخره، وبعضهم استوطن وكذا، ربما ظروف ألجأته معيشية أو إلى آخره. فالمراد أن يقيموا ما داموا محتاجين إلى ذلك، ويقومون بما يستطيعون به من أحوال تخص المسلمين، وفي النظام العام يكون للنظام العام. وهذا ما ذكره شبيه بما ذكره ابن تيمية والعز بن عبد السلام، لأن الشريعة تسعى لتقليل المفاسد. إذا ما استطاعت أن تدفع المفاسد كلها، أو لم يستطع الناس المسلمون دفع المفاسد كلها فيقللونها، وإذا ما استطاعوا أن يجلبوا كل المصالح فليجلبوا ما يستطيعون من المصالح ويدفعوا ما يستطيعون من المفاسد. والحمد لله حال كثير منهم طيب وقائم، ونسأل الله جل وعلا أن يعز دينه وأن يعلي كلمته وأن يجمع المسلمين على الحق وأن يوفقهم وأن يرشدهم إلى الصواب وأن يحقن دماءهم وأن يستر عوراتهم وأن يأمن روعاتهم. لعله سؤال واحد لأني نحتاج نتوضأ. نختم بهذا السؤال. يقول: اعتمرت عن أمي علما أنها على قيد الحياة وبصحة وعافية، لكن لديها ظروف خاصة لا تستطيع أن تعتمر، ولها مدة طويلة جدا قرب 15 سنة لم تسافر. هل عمرتي صحيحة وهل علي شيء؟ وبهذا نختم هذا اللقاء. ما أدري عن الظروف الخاصة، فإن كان يقصد المال، أي أن أمه والدته بعض الأسئلة تأتي من بعض الإخوة يكونون مقيمين في المملكة وآباءهم وأمهاتهم في بلدانهم، وقد يعصر عليهم من ناحية المال وليس من ناحية غيره. فإذا كان الأم أو الأب وغيرهم عاجز بالمال فقط ولكنه قادر بالبدن، أو مرض يرجى برؤه وشفاؤه وزواله، زوال عن المرض، فهؤلاء لا يعتمر عنهم ولا يحج عنهم، وإنما الولد أو القريب أو كذا يسعى في توفير المال إذا استطاع ويرسله لوالده لوالدته لكذا ليتمكن أو تتمكن من أداء الحج أو من أداء العمرة. وإنما النيابة تصح عمن عجز ببدنه، إما لزمانة شيخوخة يعني كبر، وإما لمرض لا يرجى زواله، مقعد كذا صار له حادث، يعني الله المستعان، مثل ما الله يدفع الشر عنا وعن جميع المسلمين. فهؤلاء الذين تصح النيابة عنهم بحج أو بعمرة بشروطها الشرعية. وقد استأذنت الشيخ أن يكون بالنسبة لي أنا لي حاجة أن أذهب أتوضأ، وإذا رغب الشيخ وفقه الله أن يستكمل بعض الأسئلة ويجيب عليها فهو الحقيقة من أهل العلم. صلى الله أن ينفع بعلمه وأن يوفقه وأن يسدده وأن يوفق الجميع. شكر الله. وشكر الله لكم. شكر الله لمعالي الشيخ هذه الإجابات الفاضلة وهذا التعليق الكريم وهذه الإشارات والدلالات التي سمعناها منه. ولست سأجيب على الأسئلة، ولكني أوصي نفسي وإخواني أن نجتهد في مجالس العلم وفي طلب العلم. الآن نجد أن هناك عزوفا من بعض الشباب عن المحاضرات وعن الدروس خاصة في المساجد، ويكتفون بما يسمعونه أو يقرؤونه في وسائل التواصل الاجتماعي، فيقرؤون ويسمعون الشيء الكثير. وأصبح كثير من الشباب مفتيه هو الجوال ومفتيه هو النت، وكلما أشكل عليه مسألة رجع مباشرة للنت وبحث عنها وأخذ بأي فتوى يجدها في النت.
وهذا ليس بصحيح. هناك مواقع مشبوهة، وفي المقابل هناك مواقع موثقة لهيئة كبار العلماء مثلا في هذا البلد فيأخذ بالفتاوى الموثقة. ثم لا نهجر الدروس وثني الركب عند العلماء وما نسمعه من خير من على هذه المنابر وفي هذه المساجد، فعلينا أن نحث أبنائنا وبناتنا على هذا الفضل وعلى هذا الخير العظيم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. سيسألك الله عز وجل عن هذه الرعية. من هم الرعية؟ أبنائك وبناتك وزوجتك، سيسألك الله عز وجل عنهما أو عنهم جميعا يوم القيامة. سؤال أبي أسأل كل واحد يجاوب نفسه الآن، كل واحد يفتي نفسه الآن على هذا السؤال: من الذي جلس في يوم من الأيام مع زوجته وقال: يا أم فلان، يا أم محمد، يا أم أحمد، ودي تقرأين لي سورة الفاتحة وأسمع سورة الفاتحة من قراءة صحيحة، تقرأين التحيات لله. سؤال: ماذا تقولين وأنت راكعة؟ ماذا تقولين وأنت ساجدة؟ جرب هذا السؤال الليلة واسأله لزوجتك، قد يكون لأول مرة في حياتك، كلها دنيا وبيع وشراء ومطبخ وشغل وأثاث، لكن المرة هذه الليلة انقلها إلى عالم العلم وإلى عالم الآخرة. سألها بهذا السؤال. قد أنت تتفاجأ أن قريبة لك لا تعرف التحيات على الوجه الأكمل، أو لديها أخطاء كثيرة في سورة الفاتحة وأنت لا تعلم، أو أنها لديها خطأ شرعي وفي يوم من الأيام لم تجلس معها ولم تعلمها. من المسؤول عنها يوم القيامة؟ ولم تصطحبها في يوم من الأيام إلى محاضرة. نساء عندنا في البيوت مشغولات بالبيوت وبالمطابخ وبشغل البيت وبتربية الأولاد، لكن هل علمتها القرآن؟ هل أرسلتها للدور النسائية لتحفيظ القرآن؟ هل سمعت في يوم من الأيام محاضرة أو علم؟ هل ستنقل لها هذه الليلة وستجتمع إذا رجعت إلى البيت بأسرتك وبناتك وبأولادك جلسة خاصة تقول الليلة سمعنا الشيخ يقول كذا ويقول كذا؟ ترى هذا العلم الذي تسمعه وتستمعه في المساجد ومن على المنابر يوم الجمعة، هذا أمانة في عنقك. دائما تسمع الخير لكنك ما تنقل هذا الخير إليهم ولا تجعلهم يستمعون هذا الخير. فإذا نظرنا إلى عمق هذا الحديث العظيم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، وجدنا والله يا أخوان إننا مقصرين وأننا بحاجة ماسة إلى أن نرعى أهلنا قبل أن يمسكوا بتلابيبنا يوم القيامة. فقد ورد أن العبد يقف بين يدي الله فيذهب به إلى الجنة، فتعترض عليه 4 من النساء: أمه وزوجته وبنته وأخته، ويقولون: يا ربي لا تدخل هذا الظالم الجنة حتى تأخذ لنا حقنا منه. ما يقولون الأب الفاضل والأخ الكريم وأبو محمد، لا، خلاص انتهى هذا. لا تدخل هذا الظالم الجنة حتى تأخذ لنا حقنا منه. ما هو حقكم؟ ما علمنا في يوم من الأيام الحجاب الشرعي، ما علمنا في يوم من الأيام الصلاة، ما أخذنا في يوم من الأيام إلى المسجد، ما أخذنا في يوم من الأيام إلى حج أو عمرة إلى آخره. هل علمت زوجتك وأخذت لها كتيب أو شريط أو سيدي تسمع أحكام الدماء الطبيعية أكرمكم الله المسجد؟ أحكام الدماء قد تصلي وصلاتها باطلة، وقد تترك الصلاة والصلاة واجبة عليها. هل علمتها مثل هذا الشيء؟ ولذلك عمق حديث كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أمر عظيم وحديث كبير، لا بد أن نتقي الله عز وجل في أهلنا وفي من ولانا الله عز وجل أمرهم، نعلمهم كتاب الله عز وجل، نعلمهم سنة النبي صلى الله عليه وسلم. هل جلست في يوم من الأيام في مشكلة مع الزوجة في طاعتك
أو في حق من حقوقك عاتبتها، تكلمت، سببت، لعنت، لكن في المقابل هل في يوم من الأيام جلست معها أسمعتها حقوق الزوجين، حقوق الزوج على الزوجة وحقوق الزوجة على الزوج؟ هل سمعت محاضرة في يوم من الأيام؟ أنت الآن ما تعلم، أنت تعاتب فقط، فلا بد أولا أن تعلمها وأن تسمعها الخير وأن تتقي الله عز وجل فيها. فنبدأ تجربة عملية من هذه الليلة مع الأسرة في داخل البيت، تسأل عن مثل هذه الأمور، تسأل البنت الصغيرة: اقرأي الفاتحة، اقرأي كذا، كيف صفة صلاة الجنازة، كم ركعة لصلاة الظهر، ماذا تقرأين في كذا. جرب هذه الليلة وستجد عجب العجاب. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجمعنا دائما وأبدا على طاعته، وأن يستعملنا في مرضاته. إن ربي على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، والله أعلم وأحكم، وأستغفر الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.